شو ويني راهو الكورة ما نحوش فيها برشا وجيعة راس. واحد يعلم بيك ربي، كاو 90 دقيقة وفيه الماتش كاو ما عادش باش. اما كي نقولوا حاجة احنا نحبوا نصلحوا، نقولوا راهو يلزم تتصلح، راهو فما حاجات لازم يتصلحوا، على خاطر كي تشوف انت الخطأ يشتركوا فيه برشا عباد، اللي ارتكب الخطأ واللي رد الخطأ ماهوش خطأ واللي يبرر فيه انه الخطأ ماهوش خطأ، هذوما ثلاثة غالطين. معناها الكلنا نفهموا كورة وكلنا لاعبين كورة وكلنا نتفرجوا في كورة، راهو متفاهمين القانون. لا تقول لي تمام حمدون، لا تمام شو يقول فمي، راهو ذوك مع عباد مأجورين، راهو ناس تخدم على رواحها، ناس تسترزق منهم. امين بارك الله اللي هو يعمل في المافيولا في تونس، ويوسف السرايري اللي يعمل في المافيولا في تونس، راهي كلها تسترزق. اما احنا راهو نحكيو football، نحكيو كوره، راهو القانون معاك، تمس في obstacle قبل ما توصل لليد تتنحى معناها العقوبه، خاطر ال joueur ماهوش متوقعها. ولكن عاودوا تفرجوا في l'action، ماهوش نلوج فيديو ونحطوا لكم، عاود تفرجوا في l'action، راهو بن حميده الكره جايته وهو يوخر في يده باش يمسها، comme si هاني نتجنب فيها، هو تحايل على الكوره، صح عليه، تحايل على الكوره comme si معناها مانيش قاصد باش نمسها. ما السيد يده كانت لاصقه، خرج يده وبدا يوخر فيها بشوية بشوية في نفس اتجاه الكوره، كورة ماشية للسنغور، بونتو هذاك كورة ماشية للسنغور. يا اخي شكون وراه بن حميده؟ انت ما تاخوش en considération شكون وراه بن حميده، الكورة هيك شنو كانت تنجم تكون، ما تاخوش en considération. Penalty penalty. السيد معلم اللي يحب يهرب يده راه يهربها ورا ظهره، راه défenseur professionnel يهرب كورة ورا ظهره، مش كرة جيته اليد وهو يوخر في يده في نفس ال trajectoire نتاع الكرة. رانا ما لاعبين كورة، نفهموا كورة، اخطاونا يرحم والديكم. على فكرة بن حميدة بيدو مقتنع انه مسها بيدو، وبن حميدة بيدو aucune réaction، ما عمل حتى réaction. بن حميدة ما عمل حتى réaction، اقتنع، زفر l'arbitre penalty، حط يديته في جناباته، غزر لبشير بن سعيد وقال له تح. ماتش فيه تعادل، تعدى في ظروف طيبة جدا. ديما تصير هالحكاية هذيا وداخلة في الكرة، ولكن كي تبدا عن سوء نية راهي مصت الكرة وكهو مصت الكرة بالرسمي، كي تدخل في سوء نية راهي مصت الكرة على الاخر.